اسمع الجمبري هو مستوي طوله شبر وعرضه أخمل من إصبع الحمير. ليه؟ العشاء ايش كان؟ مشاوي خرفان وما خرفان فوق الرز. طب والله ما دقت الرز، والله ما دقت الرز، والله ما دقت الرز. كم واحد بفتفت لك. اسكت. عارف مين اتصل تليفون بتصدقش واحنا بناكل؟ وصوروا له اياه وصوروني معاه عبد الحكيم الغفري. وين يا حبيبي؟ ايش بوديك عند جماعتي؟ اللي هو نطوة. قال من وين احنا جماعتك؟ قال له احنا بنقرب لبشرف، بنقرب الكاش. قال له انت بتيجي هنا بنشوف كاش، هذا الراجل بيجي علينا عدل. يا اخي ايش ابو موسى حكى علي؟ ايش حكي؟ قال له ما هذا مختار، هذا مختار المخدير، هذا زلمتي، هذا ذراعي، هذا يسألش. هذا الليلة اللي فاتت. لا الحفلة في دبي. احنا حضرناه مباشر، كانوا يصوروا لنا اياه مباشر. بقول لك مباشر، كانت عندنا مباشر. والله كانت قاعدة يا وسام على البحر على الأنجيل، عينك ما تشوف إلا النور. بعد ما روحت عملت عمرة على 1:30 بدت العمرة، انتهى.